بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، أهلا ومرحبا بكم. معكم المستشار الروحاني اليمني حمود محمد عبد الله الحبيشي، لطب وعلاج الأمراض المستعصية والشفاء العاجل بإذن الله تعالى. كما نقدم أقوى الاستشارات الطبية والروحانية. حديثي في هذا الفيديو عن موضوع حساس ودقيق للغاية، أقدمه كرسالة لإخواني الروحانيين الباطنيين، ويتضمن فيه مصدر الخوارق الطبيعة، وهو المصدر المذكور في القرآن الكريم لدنا. فأقول باختصار أن مصدر العلم الباطني لدنا حقيقته وعلمناه من لدنا علما، وهو من المواهب الربانية الخاصة الخارقة للطبيعة، وعمل به إلى جانب العلم الظاهري، كما جاء بين العبد الصالح المذكور في سورة الكهف وبين موسى عليه السلام. إنه عبد من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. ولكن نسخ العلم الباطني كتشريع، كما جاء بما جاء به نبينا الكريم سيدنا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أن الشريعة على الظاهر. للتوضيح أكثر عن ما هو لدنا، إن لدنا كما قلت هو كل أمر خارق للطبيعة، ومنه العلم الباطني. فعندما التقى سيدنا موسى عليه السلام بالعبد الصالح، كان آه كان يعني هذا اللقاء من أجل أن يتعلم موسى من العبد الصالح، آه من العبد الصالح عليهم السلام، رغم أن سيدنا موسى يعلم حقيقة العلم، أن هناك علم لدني للعبد الصالح، عندما قال قد بلغت من لدنا عذرا. وأما العبد الصالح فقال تعالى وعلمناه من لدنا علما. هذا بالنسبة للعلم اللدني. وأمور أخرى كثيرة يكون مصدرها لدنا، ومنه ما ورد في قوله تعالى على لسان زكريا عليه السلام: قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. فالوهن هو الضعف الشديد بسبب الشيب، كما قال تعالى عن الوهن: وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. لذلك سيدنا زكريا عليه السلام سأل الله من لدنا بقوله فهب لي من لدنك وليا، ولم يسأل الله وليا من مصدر آخر غير لدنا. طبعا مصدر آخر لا يكون خارقا للطبيعة، فما دام قد وهن العظم واشتعل الرأس شيبا وكانت امرأته عاقرة، فيكون الحمل والإنجاب أمرا مستحيل مع ضعف البدن من الشيب، إضافة لذلك أن امرأته عاقر. فسيدنا زكريا عليه السلام يعلم بذلك، وطبعا يعلم جيدا، فسأل الله من لدنا وليا للوراثة. كذلك أصحاب الكهف عندما سألوا الله من لدنا فقالوا ربنا آتينا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. فطبعا هذا الأمر الخارق للطبيعة الذي سألوا، فلبثوا في النوم 300 سنين وازدادوا 9، وهذا النوم يكون خارقا للطبيعة، لأن مصدره لدنا ربنا آتينا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. أعود إلى العلم الباطني ومصدره لدنا.
فعلى كل روحاني باطني أن يتجه بعلمه إلى الاكتشافات العلمية وغير ذلك من هذه العلوم النافعة، وليس في التشريع، لأن الشريعة على الظاهر كما قال صلى الله عليه وسلم، وكما قال الإمام الشاذلي رحمة الله عليه: إذا كان الكشف يخالف الكتاب والسنة فدع الكشف وتمسك بالكتاب والسنة. لا تنسوني من دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.